كراج ماهر. سيارات، كم سيارة عندك؟ كراج ماهر الأسد. سؤال رح تشوفها هلا حاليا. شخص معتبر حاله يا إلهي يخدم هذا الشعب ويكون رئيس لهالبلاد. وال سمعين الحج شو بيحكي؟ 1330 سيارة في طلع السيارات، وهاي السيارات فقط له، يعني مش بس هيك عشان يرفه عن نفسه. بلشنا هاي بيجو يا زلمة، هاي بنشوفها بس بالافلام، والله بس بالافلام هاي بنشوفها. وهاي تا شوف ايه الها جاكات على الارض بحطوها. ايه مرسيدس. هاي يمكن مصفح لأن الباب كتير تقيل. هي شوف لي هون القعدة. والله الأجواء جميلة هون شوي. كبر أهله. شو هاد؟ استنى شوي، بزمر السيارة. شو بتزمر؟ كيف بتزمر؟ بتزمرش. ماذا أحتثي أنا وأردوان؟ نحتثي المرطبات مثلا؟ يخرب بيتك والله مكان مريح، يعني بتقعد هيك بتمد جريك. اوه اوه هذا jet ski تبع، مش jet ski، تبع الثلج. هذا الاختراع عندي صورة لبشار هو قاعد على هذا الاختراع، هو قاعد بسوق هو أسمى، ففرجيكم إياها إن شاء الله. هذا لاند كروزر أكيد مصفح، مصفح كله ضد رصاص. تعال تعال بالله شوف صور من هون، كله هذا مصفح سمك الزجاج طبعا على الفاضي ولا إشي. هذا مصفح أبو عمير ال body كمان صح؟ كله مصفح. يخرب بيته ما قتله. حلو، هذا أموال الشعب كلها. شوف أودي، BM، لامبورجيني. أنا بالمناسبة هاي مش سيارة أحلامي، يعني واحدة من السيارات اللي بحبها، تجيب اللامبورجيني. اسمع بالله عليك حاول تجيب لي المفتاح تبعها، بس اخذ المفتاح ما هو معنا هذا. بدي اخذ لفه بالقصر. اخذين مفاتيحهم. طب اشغل باللي فيه هيك بلا باريز كمان اكسر. لا هاي مش مصفحة، مش مصفحة هاي. الجنط، هذا الجنط لو باعه ببني 4 فلل فيه. وصينا كل مفاتيح. وص سنة هي رانج روفر، رانج روفر مصفح اتوقع. لا